بابا ما فيني احكي معك هلا لانه بدنا نلحق الطيارة انا وبانا. مؤيد، الحقني على المستشفى. شو؟ شو صاير؟ لا تخاف يا ابني، بس بانا تعبانة شوي. وينه فرحات؟ لساته موقف، رح يضل عندهم بالسجن لحتى ياخذوا إفادة الكل. ليش ما حدا عم يتصل فيي ويقول لي شو عم يصير؟ والله رح موت من الخوف والقلق، انهارت أعصابي كل نهار والشرطة عم تتفتل بالبيت. ما معي وقت، جاي آخذ ثياب لفرحات. خليك أنت، أنا بجهز له ثياب. شكرا. مدحت، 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 صار شي معك؟ I'm done. I'm killed. مو متعود على الشرب، هيك؟ لكان الشرب له ناسه ما لعبه، يا حبيبي مو على الفاضي بيقولوا التركي مثل السبع وبيضرب المثل فينا. رح تضل قالب وشك هيك؟ زينب انت اليوم كتير فاجأتيني وزعلتيني كمان. قصدك لما حكيت عن علاقتكم انت وجميلة؟ ليش مصرة على هالموضوع؟ مو من حقي؟ خلصنا زينب، إذا بتريدي مو جاي على بالي احكي بأي شيء، انزعجت كتير اليوم. ماشي، إذا في شيء احكي لي إياه، وإذا ما في لا تحكي. أنا بدي منك تكون صريح معي مثل ما أنا صريحة معك بكل شيء. خلينا نكون واضحين. شوفي أنا واضح، بتعرفي إني معجب فيكي، ماشي؟ هاي الحقيقة وبس وخلص، ما عندي شيء غيره، لا تطلبي مني أكثر من هيك. شوفي شو عم بيصير. وقف وقف عندك بابا، هون كمان. وقف لنا هون، خير إن شاء الله. تفضل. لا لا لا، الله يوفقك، أنا ما بدي أشتكي عليها. شو بدي أحط راسي براس وحدة مجنونة؟ ما بصير يا كوثر، هي كسرت لك. ما بدي منها شيء، أنا الله بيعوضني وبصلح كل شيء. العمى على هالشغلة، المهم إنها راحت وخلصنا منها. هي وحدة مجنونة. بابا شوفي شو صاير. فرحات ورا القصة؟ بانا اللي وراها. كيف؟ بانا؟ هالمجنونة جاية لهون ومتهجمة على أمي. هي ليك شو عملت لنا بالبيت؟ وليش عملت هيك؟ وحدة مجنونة. عم تقول إني قضيت ليلة مع مؤيد قبل عرسه. هالبنت مريضة، فعلا مريضة. مزبوط هالشي؟